السلام عليكم الاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. المهم اخواتي، كيف ما كتعرفوا دابا الجو بدا كيتقلب وكاين يعني بدا البرد. بزاف ديال الوليدات هكا ضربهم البرد، ومنهم نيت وليداتي انايا شادهم واحد الكحبه ما نقول لكمش، يعني واحد الكحبه اللي اكيد بزاف الناس كبار وما كيقدروش يستحملوها. وقت ما كتجيهم كنستعمل لهم هاد الوصفه اللي كانت ديرها ليا جده فاش كنت صغيره، صراحه زوينه وفعاله. كنتمنىكم تجربوها، وانا اكيد غادي نعطيها لوليداتي قدامكم، قدام امام الكاميرا. ما غاديش نعطيكم شي حاجه اللي تضر وليداتنا. المهم كيف ما شفتوا عندي واحد الحبه ديال البصله هكا تكون حمراء، والاحسن حمراء هكا. ملي تمشيو تشريو البصله خذوا هكا بصيلات صغيورين بحال هادشي هذا، يعني الضروريات بحال هكا. وحكيتها في الحكاكه الرقيقه كيف ما شفتوا معايا، وغادي نصفيها مزيان. ناخذ هذاك الماء ديالها هو اللي عندنا به الغرض، نديروها هكا فشي صفايه اللي يكونوا عويناتها صغار، وغادي ندوزو باش غادي نضيفوا عليها العسل. هنايا عندي كيف ما كتشوفوا العسل اللي هو حر، مخليه هكا صراحه لهاد الوقيته ديال الشتوى. هكا الوليدات تيضربهم البرد كيف قلت لكم، تجيهم ديك الكحبه. انا صراحه انا براسي ملي كتجيني ما كنقدرش نستحملها، هكا كتضرني، يعني كنحس بكرشي كتضرني من كثره ما كان كحب. غادي نضيف هكا واحد راس معلقه صغير ديال العسل الحر، وغادي ندفيوها نديروها تدفى. انا هنا درتها في الزلافه ديريكت حيت بغيت ندورها غير في ميكرووند وصافي، وممكن تدفيوها فوق حمام مريم حتى هو وصافي. غادي ندوزو باش نعطيوها للوليدات. وهاد الوصفه هادي غادي تعطيو ليهم هكا معلقه ونص مع الصباح على الريق، ومعلقه ونص قبل ما يبغيو، يعني ملي يبغيو ينعسوا يتعشاو وكلشي تعطيوها لهم هكا مع الصباح. انا ولدي جاتو حاره، ولكن هكا كتنشدو بالزز وتنعطيها ليه حيت راه زوينه وفعاله. والصراحه غير 3 ايام صافي كتمشي منهم هذيك الكحبه هذيك. وعطيت حتى لبنتي تاهي لان بجوج بهم ضربهم البرد، ركبنا فوق الموطور وضربهم ليا البرد وتيكحبوا كيف قلت لكم. وتندير لهم هاد الوصفه، عطيوها لهم مع الصباح على الريق. ملي هكا يفيقوا خليهم واحد ربع ساعه عاد باش يفطروا، وقبل ما ينعسوا حتى هو عطيوها لهم. يعني معلقه ونص هي كافيه يشربوها، وتخليهم هكا الحلق ديالهم ويبرا، والله يجيب الشفاء للجميع.